Hi، كيفكن يا حلوين؟ شو الأخبار يا جماعة؟ أنا كتير تعبانة، كتير تعبانة، مشان هيك حاطة فلتر. على فكرة أنا ما بحط فلتر بالعادة، بس تعبانة. ليه؟ لأنه امبارح كان full day shoot، يوم كامل تصوير، واليوم نفس الشي، يوم كامل تصوير. فأنا غايبة لأنه عم صور. مبدئيا بدي أقلكن إنه أنا حتشوفوا وجهي بأغلب، أو مو بأغلب، شلون بدي أحكي لكم إياها؟ أنا حتشوفوا وجهي من كتر ما صورت أشياء لرمضان. فايتة بأكتر من شغلة برمضان. لا غايبة، وكل يوم عم بشتغل. وينه وينه نوار؟ ليكو عم ننفخ الدولاب.